بزاف، انا باغا الهدف. 1962 خديتي الاستقلال ديالك، ياك؟ ما نطيقش نتناقش معك هكا، على بالك. لا، حيت هاد الاضرار اللي كتكلم عليها اللي في راسي انا هو انه قبل من وراء 1962 اللي انت مستقل فيها كانت باقا فيها فرنسا كتفرقع النواوي يا عمي. ايه، معليش معليش. ايوا. إيه. كيفاش ارضك كتفرقع فيها النووي فرنسا؟ فين هي السيادة هنا؟ هي ذاك نقول لك خليني قول لي. نكمل نجاوب. دروك تقول لي يلا وسمعوا الجبر غيقول لكم لماذا كانت تفرقع النووي. تفضل، احنا كنسمعوك عمي. جاوب. اول مسالة النووي، حتى المغرب مشترك في الملف هذا. ماشي مشكل، حنا خايبين، حنا ما مزيانينش عمي. هضر لي غير على ديك الارض اللي عندك انت السيادة ديالها وكانت فرنسا كتفرقع فيها النووي في 63. هو التجربة النووية لفرنسا، نعطيك بعض المعلومه، هي يعني تعود بالضرر على دولة المغرب والارض. لا، ماشي سوق يا صاحبي، حنا بغينا نتهلكوا، حنا بغينا نتهلكوا حنا. لا، خليني حنا اليوم نجاوب. عمي، انا عطي، واش عارف السؤال اللي كتجاوبني عليه؟ انا نخليك تهضر ولكن فهم السؤال. ما هو السؤال؟ السؤال هو ملي كتقول بان ديك الارض، انا مشيت لك، انا راه ماشي دورتيني، انا اللي بغيت ندور. هضري وحدك. دورتيني جيت النيلسات، انا اللي باغا ندور جيت النيلسات. اسيدي ما تعطينيش امبراطورية، الله يعزك اسيدي، ما تعطينيش انايا، انا ما باغاش ديك خايبه. انا عطيني، اسمع، عطيني كيفاش ارضك هذيك تحت السيادة ديالك في 62 و 63 باقا فيها فرنسا كتفرقع النواوي. واش فاهم السؤال؟ خليني نجاوب. ايوا، واش فهمتي السؤال؟ شنو هو السؤال عمي؟ اما نجاوب كيما يطلع لي انا، انت سواء هي تقبلي الجواب او ترفضيه. لا عمي، ماشي كيفاش نطلع لك انت، انا باغا نجاوب على سؤالي، ماشي كي شنو باغي تقول لي انت. شوفي يا الاخت، هذه للمرة الثانية نطلب منك تخليني نتكلم او خليني انا نسمع. مخلياك تكلم، انا مخلياك تتكلم. انا جاوبني كيفاش بقات كتفرقع فيك الناوي من ورا 62، صافي. التجربة النووية كي بغات ديرها فرنسا استشارت المغرب، الملك اقترح ان هذه الخطوط تبعد عن الحدود تاع المغرب بحدود 400 كيلومتر. يعني المغرب قال له بصحتك، روح دير، بعد لي غير الحدود تاعي. يعني في حدود 400 دابا كيلومتر. كيفاش عمي، كيفاش دابا عمي المغرب واش parce que المغرب كانت في الحماية وفرنسا كانت في المغرب. هو فرنسا راه خرجت في عمي، فرنسا خرجت في 56. لا لا، المغرب كان كي كان في الحمايه، يعني التجربة وين اول تجربه قبل 62 فرنسا كانت الستينات، في الستينات عمي، اول تجربه 1960. قبل الستينات وقبل الخمسينات. وحبس انا دابا، ايه، وحبس انا قدام الناس، راه دليل على انها قبل الستينات. والجزائر مستعمره. واراني دليل على انها قبل الستينات. هي موجودة عده تجارب قبل. ارى وحده، ارى لي وحده. شنو السبب دي؟ شنو السؤال؟ شنو السمية موجوده. ديالها؟ يعني النووي اللي عمي. استعملته فرنسا. عمي عمي عمي، الصباح هذا انا راه فايقه باش نضحك، ماشي غتدورني عمي. الله يرحم لك الوالدين، سير ركب فمك وطلع يا عمي. اوي قبل الستينات عمي كانت شي تجربه تبغي تختها لك على تبون. لا، الوعريه قال لك، الوعريه اللي قال لك فرنسا استشرت مع الملكة لاله جمان، استشرت مع لا، هي شوف، فرنسا هي صيفطات une lettre للسلطان محمد الخامس الله يرحمه، قالت ليه غادي ندير التجارب النوويه، قال لها non. قال دوغول، قال ليه non، راه كاينين les lettres موجودين. غير هي نسمعوا هذه مزيان، هذه قاعدة حماقير. قول لي غير منين نخرج الصاروخ باللي بالبيض والكحل ديال ديال فرنسا. القريد، ديال القريد، ديك القريد. قاعدة حماقير اللي مازال لحد الآن، خبركم قاعدة حماقير مازال لحد الآن ما قادرينش يقيسوها، والله العظيم ما قادرينش يقيسوها، ما قادرينش. نو دقيقة عافاك، نوميديا كتقول للسيد هبط خطيك، هبط خطيك، هبط خطيك، وانت طالب ال guest. حشومة نوميد، علاش كتقول للسيد هبط اخي، خليك منهم، هبط اخي باش تاخذ ليه بلاصتو، مش باش تطلع تسبنا. اجي طلع سبناش، ما يطلع تسبناش، مشيتي صافي صافي، مشى حشم. هرب هرب هرب، ما يقدرش يطلع يسب، ما يقدرش، كاين الناس بزاف. حول ولا قوة إلا بالله. لا لا لا، لا، الشباب يعطيونا، خلونا معكم واحد الدقيقة، الله يكبر بكم. السلام عليكم. صباح النور سيدي مصطفى. وعليكم السلام العالم. كي راكم دايرين؟ لاباس؟ عالم المجرات وعالم الأقمار الاصطناعية. والدبابات électroniques. المجرات، شو ولا المجرات؟ انا ما فهمتش. والله لا حتى انا توحشتكم كاملين. سراج. تفضلي. خويا انا راه عندي سؤال واحد، راه ولد عمك بقى يدوري دوري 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 وما جاوبنيش عليه. كل حمي. بقى يدوري دوري. بالك ما عندوش المعلومة، ممكن. ما عندوش معلومه. كتسب في ولد بلادك كتقول له ما عندوش المعلومه، زعما تقول لنا مكلخ. سبحان الله، دوك هذا يعرف كلش، حاب كاين صوالح ما يعرفهمش، ما عندوش ليهم معلومة. لا انت مش عارف حتى نحن هنا فين قاري. تقول لي انت راه قاري في المدرسة البومديونيه ديال بومدي الله يرحمه، تقول له انت ما الله قاريش. يرحمه. تقول له شنو هو السؤال؟ بالك نكون نعرفو، بالك لا ما نكون يدوي في نعرفو. العالم. لا حشوم، انا ما نرضاش لك بعدا تهضر لولد بلادك هو الاول. لا، فاش اعتذر له؟ واش قلت له؟ قلت لك بالك كتقول له حاجة يكون مكلخ. ما على بالوش بها. كتقول له مكلخ بصحتك لاله جمانه. طيروا لاله جمانه. شوف سراج، حيد لي ون ولد عمك هو الاول، تعتذر ليه. انا نعتذر منه. Bien sûr خصك تعتذر منه. شنو انت كتقول لي مكلخ؟ انا عاد شنو قلت تعتذر. له؟ انا حتى نعتذر منه، شنو قلت له؟ قلتي لي ما فهمش، ما عندوش معلومات. قلت لك وهي بالك ما عندوش ليها معلومة، الحاجة اللي قلت له عليها، سبحان الله. وانت عندك المعلومات؟ الله اعلم، والله ما سمعت الحاجة اللي حكى انا، هذا جيت معليش، بالك ممكن تكون عندي ليها معلومة. يلا سير. امتى خديتي الاستقلال ديالك؟ استقلال؟ نعم. والله السؤال على بالو به العام والخاص، تضلي تعاودي فيه، معليش. مازال ما جاوبتونيش عليه فغنضل، مازال ما جاوبتونيش عليه فغنبقى نطرح عليه تنشوف شي عالم فيكم يجاوبني عليه. جاوبوني عليه نحبس، ما نبقاش نعاودو. 62 هذه على بالك بها انت. 62. كيفاش 63 ل 64 بقات فرنسا كتجرب النووي؟ والله كيفاش ما فهمتش كيفاش بقات تجرب النووي. كتجرب النووي ساهله، يعني كانت كتدخل ديك الارض ديال الركان كتبقى بوم. صح، انت يا واحد. بوم، كتطلع ديك الغبار. وباش نكمل، لا 63 دقيقة ماشي في استعمار 63 كنقول لك انا، وبلاش نكمل لك اش كانت كدير، وباش نكمل لك قلت لي شنو هي، كيفاه نشرح لك كيفاه. ودي راني فاهم كاع واش راح تقولي. فهمتي دابا ديك البوم، فهمتيها؟ سير كمل. صح، تي واحد خارج من الاستعمار في حرب طاحنة 132 سنة، ما عنده لا سلاح لا دبابات لا والو، يحارب غير بالزويجة كما تقولوا نتوما. حتى انا داكشي اللي بغيته فارد، بغيتو خاوي، انا بغيتو كمل، بغيت نضحك تسمع. قالوا بغيتو خاوي، هاي والله. درك انت كيفاش حابة زعما تكوني زعما فرنسا انت تفاهمتي معاها اليوم تخرج ولا كيفاش؟ دوك فلسطين كي راهي هي واسرائيل كيفاش يتفاهموا؟ برافو عليك. لا ولكن واش اسرائيل جربت النووي في فلسطينيين؟ ماشي جربت النووي، دوك المنطقة صغيرة، حنا ما جربوهش في العباد، جربوها في الصحراء. انا خويا ماشي شغلي، انا خويا ديك الارض واش كانت ديالك؟ ديالي، بصح غدر غدرونا. كيفاش غدر؟ تنقول لك كون خليتيني نكمل ما غتقولش غدر، انا نشرح لك كيفاش. دابا بحال انا دخلتني الامبراطورية الكوزينتا ياك، هي جالسة في الصالون وشديت انايا داك ال service ديال الطوس، بقيت كندير لها بشاخ بشاخ وهي كتسمع في الكوزينة في الصالون بشاخ، كتسمع ماعنا كيتهرسوا بشاخ، وغتقول لي غدر، غتجي عندي غتشدني من شعري وغتخرجني برا الباب، تقول لي تهرسي لي الطوس، انا داير مليون ديال وربعين الطوس بيضاء، ديال الطوس بيضاء، ديال الطوس. تخيلي معايا ال service ماشي غير طوسين، ناري لا ما يمكنش، هي الملكة بلاتي ناري ما يمكنش، هذا الطوس قالت لك ناري تخرجك مع الباب. يا سمعي هنا في ماشي كيما دركا، دوك راه كلش متطور وكلش كاين دوك. انا ماشي سوقي في دركا، انا كنقول لك انا ماشي سوقي في دركا، انا كنهضر عليك. نحكي لك بكري ما كان عندنا والو. ما غتجاوبنيش ياك، ما غتجاوبنيش. واش راني نقول لك؟ راني نقول لك بكري كان ما عندنا والو، استعمار. اخويا ملي ما عندك والو كيفاش خرجتيها بالدم؟ بغيت نفهم انا. مجاهدين حنا الشعب. وهاد المجاهدين فين كانوا؟ خداو واش هاد المجاهدين كانوا congé ديك الساعة فاش بقات كتجرب النووية؟ يا وحنا الشعب كان يتبرع، حنا المناطق كان الشعب يتبرع يجاهد في سبيل الله، ما كان لا دراهم لا. ومن بعد ما كان كيجاهد، ملي سالاو هما من المجاهدة وخرجوا فرنسا ما كانوش كيسمعوها، كانت كدير تجارب. اش راني نقول لك؟ استعمار كان عندها قواعد كانت خارجه تدريجيا، وخرجات الاستعمار، خرج عندها قواعد كتجمعهم بشوية بشوية، ماشي كتفرقع النواوي. يا خويا انتم لكم التاريخ وحنا لنا الحاضر. صافي هذا هو كلامك، يلا شكرا. لا هات بغيت. شكرا. اش غتجاوبني؟ كتقولي لكم احنا لكم التاريخ وحنا لنا الواقع، يعني انت اعترفتي بان جربت فيك النووي. طلع اش غنخليك اديان؟ انا باغا اللي يجاوبني على السؤال ديال النووي. اويلي جاوبونا على كيفاش فرقعات فيكم النووي. واش هذا سؤال صعيب؟ الامبراطورية سمعت الطوس هي تخرج عينها. الطوس؟ لا اختي، كلشي الا الطوس. الا الطوس، الا الطوس، الطوس الحر. يا ربي الله يهدي ما خلق وصافي. والله العظيم خوتنا جزائريين ظريفين، الله يعمر لهم الدار. السلام عليكم. وعليكم السلام، مرحبا. اخت الملكه، ça va؟ مزيانه؟ بخير؟ الله ينورك اخي العزيز، مرحبا بك. وكنا كنتفرجوا فيكم بالليل، دابا نوليو نتفرجوا بالنهار وبالليل. كيفكم بحالكم. الله يعطيكم ما كتمناو في هذا النهار هذا، راكم كتعجبونا في الجيران ديال هوك. الله يحفظك اسيدي ويطول في عمرك. واخا اخت الملكه، الا كان ممكن انا نعطيك غير الجواب ديالي. بالنسبة للجزائر، بان عندهم استقلال في 62 والتجارب النووية استمروا الى غاية 67. الاخت ملكه، بدليل جريدة الشروق كاتبه الى غاية 67. جريدة الشروق يعني الجزائرية راه معروفة ديالهم. اللي يمكن لي نقول في هذه القضية هذه هما انهم خداو غير حكم ذاتي، حيت كون كانوا خداو فعلا الاستقلال كون عندهم وثيقة الاستقلال. هذه هي الاولى. وثاني حاجه، راه ما يمكنش ان واحد الدولة تستقل، يعني المستعمر يخرج يعني هو يبقى عنده في وسط الدار ديالو يدير ما بغى. هذه ثاني حاجه. وثالث حاجة الاخت الملكه، السؤال اللي طرحتي عجبني بزاف ديال اثبت لي الصحراء الشرقية قبل 62 بماذا هي جزائريه. انا نتحدى اي جزائري يطلع يعطيني شي حاكم او لا شي واحد، شي والي او لا اللي كان على الجهة الشرقية اللي كان كيحكمها وكان تحت الامارة الجزائريه. نتحدى اي جزائري يطلع، حيت ما كان حتى شي واحد، حيت هذاك الجزء هو جزء مغربي اقتطعته فرنسا وضمته الاراضي الجزائريه. واخا، خليك معنا. انت مغربي، ها هو ويش يمكن جزائري يهضر معاك. انت راجل راجل، حنا نسمعو. خليك معنا. واخا الاخت، شكرا بزاف. الا ما سبناش راه غيبقى معاك. يا حنا نسدو المايك ونسمعو باتي. تفضل معاه، تفضل اخي سفيان. انا حبيت نسولو برك اذا اختو ما حواهاش ابو صبيحة الطاكوس. هذا ما كان. صافي، شكرا جزيلا لك، الله يحفظك، بارك الله فيك. كمل اخي سفيان، هذا اللي غتسولو على الرئيس ديالو. لا صافي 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 صافي، ما قال لي ما نسول دابا بل المستوى. لا تبارك الله عليه، عنده المستوى، عنده مستوى، غير عنده مستوى في داكشي اللي كيعرف. راك عارف سفيان اخويا فين كابري. سفيان، شكرا جزيلا لك اخي العزيز، الله ينورك، مرحبا بك اخي. أختي، شكراً الا كان لكم بزاف. شي جزائري طلب guest اخويا، الا كان شي جزائري زعما هكا محترم يقدر يناقش، طلب guest راه نطلعوا لك اخي. اختي، شكرا بزاف. مرحبا بك. الله الا شو ولد بلادي ما شاء الله، دا زين، تباته، هضره، اخلاق، لا حول الله. هادشي علاش عرفت بلاد بلادكم غير لاصقين في ولادنا. لاله جمانه، السلام عليكم. عليكم السلام اختي. غير يبعدوا من ولاد بلادنا، وحق الله العلي العظيم ما صالحينش لينا. لا لا، غير يبعدوا منهم. شوفي، لا انا ما عنديش مشكل حتى لا طاح حبك على حجره، الله يسهل علي. راك لا اختي، هذا تروطوار، هذيك ماشي حجره، هذيك التروطوار. ويلي، انا اللي بغيت نقول لك غير على التجارب النوويه، انا حتى عزيز عليا ديك التجارب النووية وبوم وبيق وداك الشيء. هما دوك. صباح الخير.